السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بيكم حبايبي، يا رب تكونوا بخير وأحسن حال. تعالي بقى كده، طالعين من رمضان، كل سنة وانتوا طيبين. وعندنا بقى حبة كنافة متبقيين، واحدتين سمبوسة ناشفين، واحدتين قطايف زي ما انتوا شايفين كده ناشفين. هنرميهم ولا ايه؟ مش هنرمي أي حاجة، وهنعمل ألذ تحليات كده للولاد ينبسطوا بيها وهم قاعدين بقى بيذاكروا قدام التلفزيون. حاجة كده لذيذة قوي. ولا طبعا القطايف طالما اتشالت في الفريزر احيانا ما بتلزقش بصفة عامة، يعني 80% ما بتلزقش وبتبقى نشفت وكده. هنعمل بيها ايه بقى؟ زي ما انتوا شفتوا كده، هنقطعها زي صوابع كده. تمام اهو. وفي دقايق بالظبط هتعملي لهم تحليه لذيذه قوي وبسيطه وجميله، مش هتاخد منك اي وقت ولا اي حاجه. حطيها على بعضها كده وابتدي ان انت قطعيها زي ما قلنا كده، ايه، صوابع كده اهو بالطول كده. تمام، مفيش اسهل من كده. فكيهم بقى من بعض وتعالوا كده بقى لايه، ناخدهم كده ونروح على الزيت. مفيش حاجه بتترمي يا جماعه، وكل حاجه بنعملها ألذ تحليات كده وبتبقى مقرمشه وجميله جدا. هنروح بقى على الزيت كده وهنبتدي ان احنا نقليهم اهو. نحاول ان احنا نحطهم كده مش يكونوا لازقين في بعض اهو. ونروق عليهم، بدل ما يشتروا شيبسيهات يروحوا يشتروا كيكات. بنعمل لهم حاجات لذيذة قوي وجميلة وما نرميش حاجة خالص. تحلية حلوة قوي هيحبوها. طبعا زي ما هفكركم حبايبي برضو اللي بيبعتولي القطايف، لما كنا بنعملها في رمضان كانت بتطلع طرية. علشان تعملي القطايف وتبقى مقرمشة معاكي، النار ما تكونش عالية قوي. تمام، وحاولي ان انت تجيبي القطايف العصافيري. العصافيري دايما بتقرمش قوي. وزي ما قلت النار ما تكونش عالية قوي. تاني حاجة بقى، الشربات القطايف لازم يكون تقيل. القطايف لو الشربات خفيف هتبقى زي العيش. هتحطيها في الشربات كده يطلع ميه، هتبقى مسكره، حاجه مسكره بس مش مقرمشه كده. شربات القطايف زي ما قلنا يكون تقيل، وانت بتحمريها يكون النار وسط. تمام، تطلعي احلى قطايف في الدنيا. وطبعا احنا عملنا القطايف في البيت. دي بقى حاجات متبقيه كده من رمضان، كل حاجه متبقيه معانا هنعمل لها بص بقى اعاده تدوير ونعمل حاجات جميله قوي اهو. بقت بالشكل الجميل ده، مقرمشه وخطيره جدا. هنعمل ايه بقى؟ معلقه سكر بودر، ده بصي نص معلقه كمان، وعليها نص معلقه قرفه. تمام، ونحطها كده بقى عليها، بتبقى خطيره يا جماعه، بتبقى تحفه قوي، بتبقى مقرمشه كده وجميله اهو. قرفه على سكر بودر. وتقدري ان انت كمان تحطي عليها صوصات من غير، لو انت مش حابه القرفه مع السكر تقدري ان انت تحطي عليها صوص شوكولاته، بيستاشيو، نوتيلا، شوكولاته بيضه، اي حاجه تقدميها كده. جميله جدا اهو. وعملنا حاجه كده كانت هتترمي عندنا، وعملنا تحليه لذيذه قوي للولاد. جربوها هتعجبكم قوي. وانتظروني فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.